السلام عليكم الخوت. سؤال الاخوان المعلميه، واش الخوت هاد الحويطات ديال الطبلة ديال الكوزينة اما احسن واش تجلجوا او لا يتمرطبوا بحال هكا؟ انا قلت لمول الدار جلجوهم، ملي كنشوفو كيتسحب واش بغيت نحيد الخدمة على راسي وليت فينيتهم ليه. هما من الاحسن يتجلجوا، كيكونوا مزيانين، ما كيبقاوش يشدوا داك اللوسخ ديال الكوزينة. تحياتي لجميع المعلميه والخدامه والاحرار، الله يحفظكم الاخوان. ماشي ديك اللي كيخسروا الهضرة، داك بوزبال اللي كيخسر الهضرة. اما الناس اللي مزيانين راه كتلقاهم غير من التعليق ديالهم كتعرفهم. وتحياتي لكم الاخوان، الله يحفظكم، الله ييسر لكم، الله ييسر لجميع المعلميه والخدامه ولا جميع الناس كما كانوا. الاخوان اللي كيشجعونا حتى هما الله يحفظكم، تحياتي لكم من القلب. يلا الله يسر الاخوان.